السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بيتكلم فيلمنا النهاردة عن بابا نويل، بس المرة دي بابا نويل الحقيقي مش المزيف اللي يكون حظه سيء وبيتورط في ليلة رأس السنة في إنقاذ عيلة بدل ما يوزع لهم الهدايا. بس ازاي؟ ده اللي هنشوفه في فيلمنا. بس قبل ما نبدأ ما تنساش تعمل اشتراك وتفعل الجرس عشان يوصلك فيديوهاتنا أول بأول. وقتها بيكون بابا نويل موجود في محل مشروبات وبيحتفل بليلة رأس السنة. أول ما بيبتدي يمشي من المحل عشان يبتدي شغله ويوزع الهدايا، يدي لصاحبة المحل هدية لحفيدها، بيفاجئها لما يقول لها إن دي الهدية اللي هو عايزها على طول. ولما بتاخدها منه بتستغرب إنه إزاي عارف اسمه وإزاي عارف اللي ليها حفيد أساسا. وعشان كده الفضول بياخدها وبتطلع لغاية السطح عشان تسأله. بس لما بتوصل بتشوف حاجة عجيبة جدا، إنه مش موجود في أي مكان في السطح. وأول لما بتبص للسما بتلاقيه طاير بالعربية بتاعته في السما عن طريق مجموعة من حيوانات الإيل. وبعدها بننتقل لواحدة من العائلات اللي بتبتدي تجهز نفسها للاحتفال بعيد السنة، ومن ضمنهم بنتهم اللي كانت مغرمة دايما بفيلم هوم ألون. وللأسف بيكون والدها ووالدتها منفصلين عن بعض، وبيبتدوا ياخدوها ويتحركوا لبيت جدتها. ولما بيوصلوا للبيت بيستقبلهم الحارس اللي بيكون مبسوط جدا من وجودهم. وقتها بيكون موجود عدد كتير من العمال جوه البيت اللي كانوا بيقوموا بالتجهيزات الكتير عشان ليلة راس السنة. ومن الواضح ان عمال التجهيزات ما بيكونش عندهم مهارة عالية في التجهيزات، واللي ابتدى يشتكي منهم واحد من عمال البيت. ولما بيجي الليل بيوصل لانستون بنته ترودي وامها ليندا اللي كان ماسك في ايديه هدايا عيد الميلاد، يحطهم وسط شجرة الكريسماس مع باقي الهدايا. ومن ضمن الموجودين بتكون ألفا أخت لانستون. كانت العلاقة ما بينهم مضطربة حبتين، وده بسبب خلافهم على إدارة شركتهم الكبيرة اللي كان مسؤول عنها الشخص الوحيد هو والدتهم. وكانت ألفا ليها ابن اسمه بيرت، وما كانش مهتم بأي حاجة غير السوشيال ميديا. وكمان زوجها بيكون موجود واسمه مايك، واللي كان مهتم جدا إنه يقرب من العيلة دي عشان ينتجوا أفلامه. وبعدها كلهم بيبتدوا يجهزوا أول لما يعرفوا إن والدتهم جاية. بعد شوية بتوصل فعلا أمهم، بس من الواضح إنها ما كانتش مهتمة بيهم لأنها كانت مهتمة بس بشغلها. وأول لما بتخلص شغلها وتفضى ليهم بتجري عليها ترودي بنت جيسون اللي كانت بتحبها جدا. وبعدها بننتقل لبابا نويل اللي كان مستمر ساعتها في الطيران وتوزيع الهدايا لكل الأشخاص الجيدين منهم، وكمان السائقين اللي كان بيسيب لهم طوبة. ولما بيجي وقت نوم ترودي بيروح لأوضتها أبوها وأمها، واللي بيبلغها إنه جاب لها هدية جميلة جدا. أول لما بتفتحها بتلاقيه جهاز إرسال، وبيقول لها إن الجهاز دوت سحري وبيخلي بينها وبين سانتا كلوز خط مباشر تقدر من خلاله إنها تكلمه في أي وقت وتطلب اللي هي عايزاه. بس هو مش هيكون فاضي بالرد عليها عشان مشغول بتوزيع الهدايا. ساعتها بتكون ترودي مبسوطة جدا وبيسيبها بعدها أبوها وأمها، لكن بعدها بيفضلوا واقفين على باب أوضتها عشان يسمعوا طلباتها. بس للأسف من ضمن الطلبات دي إنهم يرجعوا لبعض مرة تانية. بيوصل وقتها سانتا للبيت اللي موجود فيه عيلة ترودي، بيوقف العربية بتاعته على السطح وبسرعة بينزل من خلال المدخنة بتاعة البيت. أول لما بينزل بيبتدي يتمتع بكل وسائل الترفيه اللي موجودة في البيت. وبعدها بنلاقي إن واحد من عمال التجهيزات بيخش لغرفة المراقبة وبيتحرك بسرعة ناحية الحارس وبيضربه. وبعدها بيبعت إشارة لباقي العمال اللي ابتدت ساعتهم تنور، وبيعرفوا وقتها كلهم إنهم جاهزين وابتدوا إنهم يقطعوا كل وسائل الاتصالات اللي موجودة في البيت. بيكون ساعتها الرئيس بتاعهم موجود عند مدخل البيت، واللي بيتحجج إن عربيته عطلانة عند المدخل، وبيستغل ساعتها انشغال الحارس وبيقتله. وفجأة بنلاقي كل عمال التجهيزات اللي موجودين في البيت اتسلحوا بالأسلحة. وبعدها بنرجع لجيسون ومراته، بيفاجئها إنه خلاص هيسيب شركة والدته ويستقل بنفسه. بس ليندا بتستغرب من اللي بيقوله، بس بيوقفهم صوت الرصاص أول ما بيسمعوه بسبب قتل باقي الحراس اللي ابتدوا ساعتها إنهم يقتلوا كل عامل موجود في البيت ومش شغال معاهم. وساعتها بيبتدي الحرس الخاص للجدة إنهم يتحركوا عشان يخبوها، وبسرعة بيتحرك باقي ولادها عشان يستخبوا معاها. وبيبدأ سانتا هو كمان يسمع صوت الرصاص. أول لما بتوصل أمهم للغرفة بتفاجئهم إنها بتتسع لمكان واحد بس ومش هتنفع تاخد حد تاني. وأول لما بيفتح الباب السري بيخرج منها قائد العصابة، واللي اتحرك وقتها بكل سهولة وقتل الحرس الشخصي بتاعها. ولما ابتدى سانتا يمشي ورا صوت الرصاص اكتشف ساعتها العصابة اللي موجودة في البيت، وابتدى إنه يحاول يهرب من العصابة دي عشان محدش يشوفه. وبسرعة اتحرك ناحية المدخنة وبيستخدم التعويذة بتاعته عشان يطلع، بس للأسف المرة دي ما بتشتغلش ومش بيقدر يطلع للعربية بتاعته. وبعدها بيدخل عليه واحد من أفراد العصابة وكان مستخبي ورا الشجرة. أول لما بيخرج ليه بيقول له أنا جاي أوزع الهدايا وأمشي، بس ساعتها الشخص ده ما بيترددش إنه يضربه وما بيهتمش بكلامه وبيضربه أكتر من مرة. وده كان سبب كفاية إنه يخلي سانتا كلوز يغضب، بيبتدي إنه يهاجم الشخص ده، خلاه يستخدم السلاح بتاعه وبيضرب السطح. وده كان سبب يخلي عربية سانتا كلوز تسيبه وتطير. بس بعد محاولات كتير من سانتا كلوز قدر انه يتغلب على الشخص اللي كان بيهاجمه، وانهم هما الاتنين بينطوا من الشباك
أول لما سانتا بيقع على الأرض بيلاقي إن الشخص اللي هاجمه بيموت، بيكون متضايق جدا من اللي عمله وإن العربية بتاعته كمان مش موجودة. وبعدها بيبتدي قائد العصابة إنه يجمع كل أفراد العيلة في غرفة واحدة، وبيبتدي إنه يهاجم والدتهم بكل غرور. ساعتها سانتا بيكون بيراقب الموقف ده من بعيد، وبيفكر ساعتها إنه يهرب ويسيبهم من غير مساعدة، بس بيرجع يفتكر الطفلة اللي موجودة في المكان، عشان كده بيغير رأيه وبيرجع تاني للبيت. ولما بندخل البيت مرة تانية بنعرف من أمهم إن أخوها قبل كده تم اختطافه، بس ساعتها والدها كان عايش وما اتصلش بالشرطة، وده عشان كان عنده فرقة اسمها فرقة الإعدام هي اللي أنقذت أخوها وكمان قتلت العصابة. بس رئيس العصابة اللي معاهم كان عارف بالفرقة دي، وكمان عارف إنهم دلوقتي في طريقهم للمكان، قدامهم فترة صغيرة ويوصلوا. بس الحاجة الغريبة اللي كان عارفها إنها عندها 300 مليون دولار موجودين في الخزنة اللي موجودة تحت البيت، بس ساعتها بتكون واثقة إنهم مش هيقدر يخش الخزنة، وده بسبب إنها غيرت الرقم السري بتاع الخزنة قبل ما يهجموا على البيت، بس هو كان عارف إنها عملت كده. ساعتها بينزل الخزنة هو والفريق بتاعه وبيحاولوا إنهم يوصلوا للرقم السري، بس بعدها بيكتشفوا إن في واحد من زميلهم مات، يكونوا متأكدين ساعتها إن في واحد سايب من أفراد العيلة وهو اللي بيقتله. وبتبدأ بعدها ترودي إنها تلجأ للحل الوحيد إنها تتصل بسانتا كلوز اللي كان موجود ساعتها في غرفة من الغرف. لاحظ إن في واحد من العصابة بيقرب منه، عشان كده بيمسك الشنطة السحرية بتاعته وبيبتدي يدور على أي حاجة يقدر يهاجم فيها الفرد ده، بس للأسف بتكون كلها ألعاب. بس بياخد عروسة من الشنطة يبتدي إنه يهاجمه بيها، بس للأسف ما كانتش كافية إنها تقتله. ابتدى بعدها سانتا إنه يواجه الفرد ده، وطبعا بيبان على فرد العصابة إنه متمكن في عمليات القتال، وبيكون سانتا مش قادر يواجهه في عملية القتال. بس بيبدأ سانتا إنه يجهز كيس ويحط فيه كرات البلياردو، ودي كانت أداة كافية عشان يواجه فيها فرد العصابة. كمان استخدم سهام الدارتس وبيضربوا بيها في أماكن مختلفة من جسمه. وفي النهاية بيقدر بابا نويل إنه ياخد نجمة من اللي موجودين على الشجرة ويضربها في عين الشخص اللي كان بيهاجمه، بس دي ما كانتش كفاية إنه يتقتل. اضطر ساعتها إنه يوصلها بالكهرباء، دي كانت سبب كافي إنها تموته. بعدها بيتحرك سانتا كلوز للاسلكي اللي كان موجود معاه، بيحاول من خلاله انه يتصل بالطوارئ، بس بيتفاجئ اللي بترد عليه هي ترودي، تبتدي انها تتكلم معاه وتطلب مطالبها. ولما بيمسك بابا نويل اللوحة السحرية بتاعته بيظهر فعلا فيها اسم ترودي وانها شخص صالح، وبيعرف بعدها انها من افراد العيلة اللي تمت مهاجمتها، وبتطلب منه انه يجي وينقذها وينقذ عيلتها. وفي نفس الوقت بيعرف افراد العصابة ان موجود في البيت سانتا كلوز وهو اللي بيقتل اصدقائهم. ويحاول ساعتها سانتا ان يوصل للباب البيت عشان يطلب المساعدة، بس بيلاقي ان الحارس اللي موجود هناك ميت، ان شبكة الاتصالات معطلة. وبعدها العصابة بتتصل بيه على اللاسلكي وبيرد عليهم ويقول لهم انه قتل صاحب اللاسلكي وانهم لازم يستسلموا ويسلموه اسلحته. فعلا ما بيكونوش ساعتها عارفين ان هو سانتا كلوز الحقيقي، بيشكوا انه واحد من افراد الشرطة او واحد من الحرس الشخصي. وبعدها بيقفل معاهم السكة لما بيقول لهم ان هو جاي له، بس بيتفاجئ وقتها انه متصاب اصابة خطيرة وبينزف دم. بيترددش بعدها رئيس العصابة انه يروح للعيلة ويسألهم عن سانتا كلوز ومين هو الشخص الغريب اللي موجود غيرهم، وطبعا ما بيعرفوش يردوا عليه وقتها، فبيلجأ لاستخدام العنف عشان يعترفوا انه يعذب واحد من افراد العيلة. وبياخدوا فعلا ابنها جيسون وبيضطروا انهم يكسروا له صباعه. وبعدها بتضطر ترودي انها ترد عليهم وبتطلب منهم انهم ما يأذوش ابوها، الا هيعرف سانتا باللي بتعملوه. بس ابوها وامها بيردوا عليها وبيقول لها ان سانتا مش حقيقي وإنها مجرد قصة هم ألفوها وإن كل ده من وحي خيالهم. وساعتها بتتضايق ترودي من اللي سمعته وبتحاول تهرب منهم. في نفس الوقت بيرجع بابا نويل للفيلا مرة تانية وبيبدأ إنه يخيط الجرح بتاعه بنفسه، وبعد لما خلص بيلفه لفة هدايا، وللأسف بعدها بيغمى عليه. وبعدها بيفتكر نفسه أيام لما كان محارب في العصور القديمة، وبيفوق فجأة على صوت ترودي اللي كانت بتندهه بتقوله إنها عرفت تهرب منهم ومستخبية. وبيبدأ بعدها إنه يتكلم معاها وبيكلمها عن كلوز اللي قعد معاها 1100 سنة، إنها الشخص الوحيد اللي حبها في الحياة. وبعدها بننتقل للعيلة اللي بيقترح عليهم واحد من أفراد العصابة إنه يشوف الهدايا اللي كانوا جايبينها. ومن ضمن الهدايا اللي كانوا عايزين يفتحوها هي هدية جايسون اللي كان مضطرب ساعتها وبيقول لهم إنه نسيها في العربية، بس بيرد عليه بيرت وبيقول له إنها شايفك وإنت مدخلها، وكمان راح جابها له بنفسه. أول لما بتفتحها والدته وتقرأ الرسالة اللي موجودة فيها بتتفاجئ ساعتها من كل الكلام المكتوب، وتصمم ساعتها إنها تشيل الرسالة وما تقراهاش قدامهم. وبيستمر بعدها سانتا كلوز إنه يكلم ترودي وبيقول لها إن كان اسمه زمان نيك موند، وكانت وظيفته الأساسية إنه محارب وبيغزو القرى المجاورة ليه عن طريق ساحقة الجماجم. دي كانت المطرقة اللي كان دايما ماشي بيها، وللأسف كان ده هو وضعه زمان وكان شرير وكان دايما بيجري ورا أطماعه الشخصية بتاعته. بس ترودي بتبدأ تشجعه وقتها وبتقوله إنها واثقة فيه وده الوقت إنه يكفر عن ذنوبه. بيعرف ساعتها أفراد العصابة إن فريق استخراج الرهاين على بعد 30 دقيقة منهم،
بيبدأ بعدها سانتا انه يتحرك لواحد من افراد العصابة مرة تانية، بس للأسف بيعرفوا كلهم مكانه وبيتحركوا عليه، وبيقدروا وقتها انهم يمسكوه ويربطوه. ولما بيفتحوا الشنطة السحرية بتاعته ويدوروا فيها بيلاقي ان موجود فيها عدد كتير من الهدايا، وكل ما يمد ايده بيطلع هدية، وده طبعا عدد كبير الشنطة ما تستحملهوش. وبيبدأ بعدها يقول لهم ان هو سانتا كلوز فعلا. ساعتها بيشكوا في كلامه وبيقولوا له طالما انت سانتا فين العربية اللي بتطير؟ بيقول لهم الحقيقة وبيقول لهم انها كانت على السطح بس سابته ومشيت. بس ساعتها قائد العصابة بيتضايق وبياخد الكيس السحري وبيولع فيه، ده لانه كان معقد وبيكره عيد الميلاد. بس بعدها بيبدأ سانتا انه يقول لهم دلائل كتير واسرار كمان في حياتهم، وده كان سبب كافي يستغربوا انه ازاي عرف الاسرار دي. بس بيرد قائدهم وبيقول لهم ده مجرد تخمين. يضطر ساعتها انه يحرك المسدس بتاعه عشان يعترف بالحقيقة. بس وقتها بتحصل حاجة غريبة وبتبدأ ذرات كتير بيضة بتغرقهم وهم موجودين في الأوضة. بيفكروا وقتها إنها تلج، بس ده في الحقيقة كانت حيلة من ترودي، إنها كانت بتحاول تساعد سانتا. أول لما بيدوقها قائد العصابة بيعرف إنه في اللين، بس بعدها بيقدر سانتا إنه يستخدم التعويذة بتاعته ويطلع عن طريق المدخنة للسطح. يستغربوا إنه إزاي عمل كده، بس بيقول لهم هو أكيد معاه أداة هي اللي سحبته. في نفس الوقت بيوصل فريق استخراج الرهاين للمكان، وساعتها الجدة بتكون مبسوطة جدا إن الفريق بتاعها وصل. وبيقدر بعدها مايك إنه يهرب من الشباك اللي موجود في الأوضة. بيوصل للفريق إخلاء الرهاين، بس ساعتها للأسف بيضربوه ويموتوه من غير تردد. بيشوف سانتا كل الموقف وهو واقف على السطح، وبنكتشف ساعتها إنهم متعاونين مع رئيس العصابة واللي قال لهم كمان على كل حاجة متعلقة بسانتا كلوز. وبسرعة بيبعت الفريق بتاعه عشان يدوروا عليه، وفي نفس الوقت واحد منهم بيشوفه وبيستخدم المتعدد عشان يقتله. وبعدها بتتحرك العصابة للخزنة اللي موجودة تحت البيت. بيقدروا وقتها إنهم يوصلوا للرقم السري ويفتحوها. وأول لما بتفتح الخزنة يظهر قدامهم الصدمة الكبيرة إنها مفيهاش ولا مليم، وإن الفلوس كلها اختفت بشكل غريب. وفي نفس الوقت بيكون سانتا متحاصر في الأوضة ومحاوطه كل فريق إخلاء الرهاين، وبالصدفة بيقدر يوصل لمطرقة كانت موجودة في المكان. وأول لما بيشوفها بيكون مبسوط جدا وبيبتدي إنه يستخدمها، دي حاجة هو بارع فعلا في استخدامها. وأول لما بيبتدي الفريق إنه يخش عليه بيبدأ سانتا كلوز إنه يواجههم واحد ورا التاني. في نفس الوقت بيدخل عليهم قائد العصابة يبدأ إنه يسألهم إن الفلوس اختفت فين. وفي نفس الوقت بيستمر سانتا كلوز إنه يقتل أفراد الفريق واحد ورا التاني، لغاية لما بيوصل للشخص اللي كان بيراقبه من بره اللي ابتدى إنه يهرب منه، بس بيحدف عليه المطرقة بتاعته اللي بتوقعه بسرعة على الأرض. ولما بيقرب له بيحط جواه قنبلة واللي بتتفجر بسرعة أول لما بيبعد عنه. ولما بياخد رئيس العصابة ليندا ويهدد إنه هيقتلها، ساعتها بيعترف جيسون إن هو اللي خد الفلوس وكان ناوي فعلا إن هو يسرقه ويهرب هو وبنته ومراته. والكلام ده كان ملخص الرسالة اللي أمه قرته واللي كانت المفروض تقراه في تاني يوم بعد لما هو يمشي. بس في الوقت ده بيقدر اتنين من أفراد العصابة إنهم يوصلوا للمكان اللي موجود فيه ترودي، وبيقدروا يكتشفوا إن في مسمار موجود في السلم. ولما بيحاول إنه يتفاداه ويطلع على السلم بتكون سلمة مكسورة فبيقع على المسمار ويخش في رقبته، بس زميلته بتتجاهله وبتكمل طلوع على السلم. أول لما بتطلع بتبدأ إنها تحدف عليها مجموعة من الكور اللي واحدة منهم بتقع على زميلها وبيقع تاني على المسامير، وللأسف واحدة من المسامير دي بتخش في راسه وتقتله. وبتقدر بعدها إنها تتغلب على زميلته التانية وتوقعها في غيرها. بعد محاولات كتير بتقدر إنها تحاصرها في مكان صغير من الغرفة، بس في آخر لحظة بيقدر سانتا كلوز إنه يقضي عليها وينقذ ترودي من إنها تتقتل. وبعدها بيطلب منها إنها تغمض عينيها عشان يروح ويقتل البنت اللي كانت عايزة تقتل ترودي. وفي نفس الوقت بيتحرك جيسون عشان يقول لهم المكان اللي مخبي فيه الفلوس واللي كان مخبيه في شنط وسط مجموعة من القش اللي موجودة بره. يبدأ بعدها رئيس العصابة إنه يدي أمر لرجاله إنه يقتل كل الرهاين. وأول لما بيبدأ فعلا إنه ينفذ أمره وإنه يقتلهم كلهم بيقدروا إنهم يشتتوه ساعتها ويتغلبوا عليه ويتعاونوا كمان عشان يقتلوه. ساعتها بيدخل عليهم سانتا ومعاه بنتهم ترودي، وبعدها بتطلع ليهم ليندا وهي معاها السلاح وتبدأ تضرب عليهم. وكمان بيخرج ليهم سانتا عشان ينقذ جيسون، بس للأسف أفراد العصابة بيبتدوا إنهم يتحركوا ويهربوا من المكان وبياخدوا معاهم والدة جيسون كرهينة. بس على الرغم من إنهم هربوا بيستمر سانتا كلوز إنه يفضل وراهم وبيحاول ساعتها إنه يحصلهم، وبيقدر إنه يوصل لهم ويتغلب على مجموعة وبيلاحق المجموعة التانية. وعشان كده بيضطروا إنهم يرموا أم جيسون في الطريق. وبعدها بيقف رئيس العصابة وبيكون محضر لسانتا كلوز مقلب اللي استفز منه ساعتها واتحرك ناحيته بسرعة رهيبة، وللأسف بيتقلب بالموتوسيكل اللي كان راكبه. وابتدى قائد العصابة إنه يضرب عليه النار من كل مكان. ساعتها بيشوف اللوح السحري اللي موجود معاه، ده بالنسبة له كان أفضل دليل إنه يصدقه المرة دي. بس في الوقت ده بينفجر الكوخ اللي كان موجود فيه ويدوبك الحقوا يهربوا. وابتدى بعدها قائد العصابة إنه يهاجم سانتا كلوز، بس بعد محاولات كتير من سانتا كلوز إنه يتغلب عليه وبسبب تعبه في مهاجمة أفراد
العصابة الباقيين بيقدر قائد العصابة انه يثبته في المدخنة اللي موجودة في المكان. لما يقرب في اخر لحظة انه يخلص على سانتا كلوز، يستخدم سانتا تعويذته السحرية وبينتقلوا هما الاتنين لأعلى المدخنة. ده طبعا كان سبب كافي انه يكسر جسم رئيس العصابة ويموته، بس بعدها بيتعرض للإصابة بالرصاص من قائد فريق إخراج الرهاين. بس الشخص اللي بينقذه المرة دي هي والدة جيسون اللي بتضربه بالنار. وللأسف جيسون وترودي بيكونوا وصلوا متأخر عشان ينقذوا سانتا كلوز اللي كان قرب انه يموت وحاسس ببرودة شديدة. وساعتها اضطر ترودي انه يولع في مبلغ من المال $500,000 عشان يكون مصدر كافي للحرارة بالنسبة لسانتا كلوز. بس للأسف في لحظة معينة بيموت سانتا كلوز، بس فجأة بيبدأ انه يتنفس مرة تانية وبترجع ليه الحياة. بيقول لهم ان ده بفضل سحر عيد الميلاد. ساعتها بيتفاجئ سانتا بان العربية بتاعته اللي بتطير وصلت للمكان، وانها كمان جابت له شنطة الهدايا الاحتياطي من بيته، وكمان ساحقة الجماجم بتاعته. وبعدها بيودع ترودي والعيلة بتاعتها وبيرجع يطير مرة تانية. وبس كده يا سيدي، دمتم في امان الله. كل اللي وصل للاخر انتوا احلى واجدع ناس.